بلون الهم تكسى أمنياتي، وبالأتراح قد هامت حياتي، ومدرستي تعلمني دموعي، بها حزني يضيع بواجباتي. فمهلا يا معلمنا وصبرا، فقد تشكو من الدنيا داتي. فسل عني همومي في البرايا، وسل عني عيوني الباكيات، ومزرعتي وكدحي واجتهادي، لأشبع إخوتي في الباقيات، وجلبي للثمار بكل جد، لأجني درهما يطوي شتاتي، لأسعد من أراهم روم فقري، نجوما في سماء نيراتي، نجوما تسكن الأرض احتياجا، بفاقتها تغذى بالفتات. إلى أن جاء موعدنا بيوم به رفقاء تسقي أمنياتي، وترسم بسمة غابت طويلا، وتدفن ضيقنا في الماضيات. فيا رفقاء والدنيا بخير، إذا أنتم بها تحيا حياتي. فيا رفقاء والدنيا بخير، إذا أنتم بها تحيا حياتي. بلون الهم تكسى أمنياتي، وبالأتراح قد هامت حياتي، ومدرستي تعلمني دموعي، بها حزني يضيع بواجباتي. فمهلا يا معلمنا وصبرا، فقد تشكو من الدنيا داتي. فسل عني همومي في البرايا، وسل عني عيوني الباكيات، ومزرعتي وكدحي واجتهادي، لأشبع إخوتي في الباقيات، وجلبي للثمار بكل جد، لأجني درهما يطوي شتاتي، لأسعد من أراهم روم فقري، نجوما في
السماء نيرات نجوما تسكن الأرض احتياجا بفاقتها تغذى بالفتات إلى أن جاء موعدنا بيوم به رفقاء تسقي أمنياتي وترسم بسمة غابت طويلا وتدفن ضيقنا في الماضيات. فيا رفقاء والدنيا بخير إذا أنتم بها تحيا حياتي. فيا رفقاء والدنيا بخير إذا أنتم بها تحيا حياتي. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر